كلنا نعرف الفنانة أحلام، أي أغنية هي تغنيها أنت لا تغنيها، أي مجوهرات هي تشتريها أنت لا تشتريها، أي ملابس، أي أحذية، أي شيء هي تسوي أنت لا تسوي، لأن إذا سويته راح تطلع أنت غلطان. فجورجينا خطية زوجة كريستيانو غلطت غلطة عمرها، وقعت بالكمين، راحت اشترت جنطة مدري مجوهرات مدري شنو للفنانة أحلام، ودخلت لها أحلام عرض على الانستغرام مالتها، ما اعرف شنو والله، ما اعرف شنو بالضبط، بس انا شفت الخبر. انت مشتريه مالاتي، انت تقلديني، انت نفسك يا بنتي احلام، خاله يا معودة، ترى كل شيء اي واحد يقدر يشتري، مجوهرات اي واحد يقدر يشتريها، يعني هي ما انصنعت خصيصا الك، لو خاتم انصنع الك مثل خصيصا الك حق ان انت تمنعين الناس تشتري. والله يا جورجينا اخذي شويلاتك ورجعي للارجنتين، اشرف لك، مدري اسبانيا مدري وين انت.